قدرش خاوتي، ما قدرش يا ربي. déjà مع البداية والله غير يدمع بالضحك. صباح الخير يا السلام عليكم خوتي، راكم تبارك تكونوا كامل بخير. اشكركم موجودين باش نجوزوا وقيته شابه مع بعض. والله ما نكذب عليكم، هاد السمانه حبيت ندير لكم فيديو Omegle، حبيت نروح نحلب شوية بصح الله غالب. normalement راكم راح حطوا المشكل خاوتي. شو l'électricité يا جدك؟ دكتور Strange بالك شنو X-Men، نصح super héros ياك، نصح super héros تاع l'électricité غادي. No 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 no. والله غير خفت ندخل ال Omegle ونخوف فراشات لتما يقولوا البولولو تاع les incroyables دخل Omegle ولا. شوفوا en plus والله غير جبالو. على كل حال خوتي عندنا بزاف ما شفناش memes، عندنا بزاف ما ضحكناش كيف كيف. هبتكم بالحكايات و les concepts تاع الخوف à part هاد الفيديو. كي قعدت نقرا في les commentaires تاعها شفتكم كامل تضحكوا عليا. صح تبان لي غير انا اللي خفت هذيك la vidéo. على كل حال اليوم حبيت نريح شوية من الخوف وكلش، حبيت نضحك شوية. قبل ما نبداو برك حبيت نفكركم بلي راني كل يوم على بث مباشر على قناة النيمو تاعي. نيمو هذاك ما Twitch بصح adapté بزاف للجزائريين خاطرش ما يسحقش بزاف connexion. تلقاو الصفحة تاعي على النيمو في ال description، ادخلوا ديروا follow، وعلى 8 تاع الليل تلقاوني live حتى الزوج تاع الصباح هكذاك. راني نجوز افضل الاوقات لتما. معاك ايش ارواح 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 شو ارواح على خاطرش نلعب معاكم تما، نقصروا كيف كيف، نضحكوا مع بعض، نتفرجوا افلام ثاني الناس اللي تهمها الخوف والخلعه. راح نبدا نتفرجوا هذاك الفيلم تاع Insidious. كاين الان و deux و trois راح نتفرجوا اليوم وغدوه وغير غدوه سما نهار الحد نكملوه. اذا كان راكم حابين تجيو تحليو لنا السهرة مرحبا بكم، تلقاو الرابط في ال description ولا دخلوا نيمو.tv ديروا recherche ريدكس تلقاوني هنا الاول. وبلا ما نطول عليكم خوتي جيبوا تبناش quand même وتبدا رحلتنا في البحث عن les memes. Alors جات سلمت. كيفاش قدرت تلحق لهاد النتيجة يا خازل؟ القط طاحت على سروالو. Mais c'est pas possible. Déjà مع البداية والله غير يدمع بالضحك. السيد كان مريح حق تحت القراح وداخل la piscine en plus بلا سروال. Mais c'est pas possible, c'est incroyable. OK فيديو مع الكلاب. OK يتعلم فيها باش يخمس معاها. واش صرالو؟ واش صرالو مسكين؟ واش صرالو؟ تفرجوا خاطي والله غير sérieux، يعني sûr باللي même الكلب وما فهمش. When the right operator pull a seat blade prank. تكتبوها في Google traduction. عندما يسحب مشغل الركوب مزحة حزام الامن. على حسب واش فهمت هذاك اللي يخدم هنا في هذا ال manège راح يدير prank باش يخلعهم، يقول لهم بلي ما مربطش مليح في الحزام الامن. نشوفوا. قالوا ما رابطها مليح. قالوا ماش. تقول شوف كيتلقاهم هكذا، تقول شوف كيتلقاهم بهذا stress. مساكن مساكن. هانيك بابا. تغشى بابا. Oh shit. Bon déjà اولا تحول، اذا كان شفتو كيفاش كان يدير هكذا بيدو ولا ماشي انسان ولا حشرة. En plus خسر la dignité تاعو مع مدامتو. اي خلاص دوكا ما يقدرش يرجل معاها بعد ما شافت هكذا غادي يعيط ماماه. خا والله غير رخيص هذاك اللي دار لهم prank. انا شخصيا شنو راح نكون صريح معكم، والله غير كون جيت في بلاصتو 90% نتغاشى عادي، على خاطرش راه déjà ال manège هذاك البابور normal هكذا. والله غير قلبي يحبس خاوتي، وليك شغل statue وليت تمثال هكذا كي كل فوقه من بدا يهبط هذاك البابور ندير. على كل حال خاوتي next. كرمنا والله غير كرمنا والله غير كرمنا خوتي. La sonnerie تاع iPhone دايرة كي الكاكا، la sonnerie تاع ال réveil ينوضك شوف بلا جد يماك تنوض. Android حنين بزاف. OK او كلب معاه كلب خوتي، انا نحب الكلاب نحب الحيوانات بزاف. والله غير هاي الحيوانات خوتي، واحد ما يكذبش. شوفوا مسكين خاف من الاخر، هذه البالي شي زلقت هرب خلع. بصح هذا الكلب ولا حوار، بصح ما لقاش وين يهرب يدخل في الحيط. غا بصح الحيوانات والله رايلين. واه c'est incroyable خوتي واش رانا نشوفوا في هذا الفيديو. What's your name? Stan. Stan. ديتو like no. شنو هذا؟ ماسك، بغينا ماسك. اذا راه ماسك قطوطه والله غير هايلة خاوتي، ديروا مشاكل. بصح ملاح القطوطه افضل انسان في العالم. تكون مريح هكذا يجي يدير لك l'ambiance، والله غير هايلة خاوتي. What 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 اخا هكذا ينوض. سمحوا لي كي قلت لكم ال réveil تاع ايفون ماشي حنينه، بدلت راي direct. هذه في العراق، شوفوا مكتوبة صور وزارة الدفاع العراق بالاكا يا جداك. شا النقاوه خاوتي، شوفوا النقاوه في الارض ما كان حتى حاجة يا جدك. عفسه اوتوماتيك مريقله مريقله. يا ضرب 70، يا عيني قاسحه، يا عيني قاسحه للدرجة. هرتها هرتها يا ربي اغفر لي. الحمد لله ما عندناش نقاوه هذه. Donc quand même نتمنى الجزائر تكون نقية هكذا. Vamos cagar uma cachorrada agora. C'est pas possible, خاصني. Watch out behind you guys. Watch out behind you. جبت زوج، جبت زوج، جبت زوج معاه. اخا ويضحك الرئيس. تكون مريح في امان الله، تكون مريح في امان الله، تتقرا معاك هكذا يا خا. هذا واش يضحكني في هذا الفيديو، تكون مريح هكذا راك طالب حتى حاجة، راك مريح وصاي حتى طلع عليك مصيبة هكذا. OK ام وليد تاعهم شا يدير؟ يتعجن عادي. كيفاش راح تتخلط دوكا؟ فهمني دوكا في هذا الفيديو كيفاش راح تتخلط. فهمني اخا ما قدرش خاصي، ما قدرش يا ربي. ماشي غازي. هذه اللي حاجة اللي تضحكني، ما تقدرش تتوقع، ما تقدرش تقول دوك صرا هكذا ولا ما تصراش هكذا، impossible مستحيل. مسكينه غلطتني بصح. اصبر ما فهمتش والله، ما فهمت علاش كاين لما هذا في ال chambre ديالو، كيفاش مخدوم خضر وفيه واحد الحبات، انا ما فهمتش شنو هذا. on dirait راح يطيب العدس في ال chambre تاعو ولا ما بايش. واش كاين التفاح هنا؟ علاش الجذع الشجرة هبطت على راسو؟ علاش ما فطنش؟ علاش دور من جهة اللي هي باش يسقم روحو يعاود يولي يرقد؟ علاش خرج الدلاعه كانت راقده معاه؟ ضحكت لي كيفاش تهضر زعفت صح. خاوي كان كش واحد هكذا انسان كبير عيط عليا هكذا نتربى direct. شح شح اوه grave. خاوتي الناس اللي ما فهمتش، هذا السيد لقى الثقبه هنا في الارض طيش فيها الكارو تاعو، باينة بلي الكارو تاعو طيش في la poubelle ماشي في الثقابي، وباين هذه الثقبه فيها la fuite تاع الغاز ولا ما باينش طرقت. Je pense هكذا في حياته كاملة ما راحش يزيد يطيش الدخان تاعو في الثقابي اللي لقاهم في الارض، راح يتحضر ولا يطيشهم في la poubelle. لبسونا خاوتي، نتمنى تمتعتوا بهذا الفيديو، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منها ولو بتبسيمه. سمحوا لي هذه ال période صعيبة شوية عليا باش ندير الفيديو، على خاطرش عندنا الضياف والعياط ما شوية compliqué باش نصور لكم هكذاك، وراني نقدر نسكيفي لهم وندير لكم فيديو. راهم juste يسكتوا 2 دقائق نصور شوية، من بعد يجي واحد يقول لي ماكش تهلا انت متناقص، ما يديرش même pas like للفيديو، عنده اشهر واشهر ويتبع فيا بصح ما يديرش اشتراك. بصح معليش يامات وتشوفوا même هاد الجوغ تاع العباد يسكتوا. راح نهبل عليكم ب les concepts الجدد حتى تولي تقولوا لي في les commentaires رضا خلاص اصبر شوية خلينا نكرهوا ما تجبدلناش الجديد. ها وجه هاد الصيف. نحبكم بزاف خوتي والله. اي خوتي ما تنساوش like، ما تنساوش تابونيو اذا كان مازال ما تابونيتوش، بارطاجيو la vidéo مع صحابكم وحبابكم اللي تحبوهم، خليونا نكبروا العائلة رانا قرب بزاف للمليون. قولوا لي في les commentaires واش راكم حابين تشوفوا الجمعة الجاية، واش من genre تاع les vidéos راكم حابين، ونتلاقاو الجمعة الجاية في فيديو جاية ولا اليوم على 8 في البث مباشر. اتحبوا.